وعليكم السلام. كيف الحال؟ هذه عرض ولا لا؟ هذا ألف ما يعرف. انت قاعد عرض انت؟ شوية ما في زيادة. لا؟ ايش نوع هذا؟ هذا كنيور. ايش يعني تنور؟ نفسه كنيور. هذه يجيك كبير ولا ما يجي كبير؟ بس هو صغير زي كذا. ها؟ صغير زي كذا ما في كذا ثاني. هذا عمره كم عمره هذا؟ يمكن 8 شهر. وين سنة يمكن خلاص. ما يتكلم صح؟ ما في كلام. ها؟ ما في كلام ما يقدر كلام هو. لا؟ بس هذا سمارت يعني. سمارت أيوه. هو بلاي يمكن بولا كذا هو يسمع. كويس هذا عالي مرة. ها؟ هذا مرة عالي. كم سعره؟ يمكن بس هو ما يقدر كثير شوي. كبير. لسه ها؟ هذا كم سعره؟ عارف 500. هذا كويس برضه. ايش هو؟ ايش بقول لك؟ ايش القفص حق كناري؟ انا في نفر يجي هديه كناري. كذا كويس كمان. انا في نفر يجي هديه القفص هو صغير بس مكسور هو 2 كناري عندي. عمره 5 شهور كذا. ايش تركب كناري قفص كويس؟ كناري عايز كذا هو عادي. ها؟ عايز برضه. عشان بعدين لما يجي بيت كيف ركب؟ كذا أنا جبته. ايه بس ما يشبهها. هذا موجود هنا برضه. ها؟ أيوه كذا ما يعني. ايوه. بس لازم قبوس كذا قبوس. ايه عشان كذا انا كلام. عشان تشتري واحد مرة. هذا في زوج ذكر انت ولا؟ انا كناري سوت بس كويس خلاص ما في ولا يمكن جاي ذكر انت. لا انت ذكر. ها؟ تاخذ قليل هذا 4 ساعات 5 ساعات. ما في شيء كذا. ها؟ يمكن دافع هنا ما في موجود. يمكن في محل في شيء كذا بعدين يركبنا. هذا في مشكلة هنا. وصح يجي موجودة بعدين كان جاي. وصح يجي. في كناري عندك كذا؟ كناري هذا. هذا ظاهر؟ كناري. يلا تقرا عليه. كناري كويس ولا؟ مرة حلو. كويس.